اه صح، فودي النهارده برعاية الدفاية دي. تمام. ازيك يا جدعان، عاملين ايه؟ رجعت لكم في حلقه جديده وفيديو جديد في قناه بيجي بكاس. بص النهارده يا جدعان احنا هنلعب جي تي اي ذا تريجي ديفينيتيف اديشن زي ما وعدتكم. بس النهارده يا جدعان يا ريت تدوس لايك، او اللي بتتفرج او اللي بتتفرجي يا ريت تدوس لايك عشان انا تعبت على بال ما جبت اللعبه دي، وفي نفس الوقت ما الفيديو بتاعتها كانت بايظه وكان فيها مشكله والحاجات دي كلها، فبس انا تعبت على بال ما عملت كل ده وعبال ما جبت اللعبه اصلا. بس قبل ما نبدا ما تنسوش تدوس لايك وتشترك معانا في القناه وتفعل الجرس عشان الناس فيديو سلوك عشان نزلت فيديو جديد. وبس كده يلا نشوف اللعبه تشتغل اصلا ولا لا. ايوه كده لانشر. يا رب يا رب تشتغل، يا رب يا رب تشتغل، يا رب يا رب تشتغل، يا رب. بقى بتيجي لحد هنا وتطلع بره، مش عارف ايه المشكله. ثانيه اهي هنشوف دلوقتي. اوه اوعى اللعبه اشتغلت يا جدعان، اوعى اللعبة اشتغلت، اوعى يالا. هنا على اوبشنز اوريكوا بقى الجرافيكس بقى. بص يا معلم بقى الجرافيكس على الاخر كده وحاجة ايه اخر ده. لا بس ايه ده، دي ماكس؟ لا خليها الجهاز ممكن يولع بينا احنا ما نعرفش. ايوه اللعبة بتفتح اهي. بس خلاص يلا اتفرج بقى على الكاتسين الجامدة. اوعى ديلو خش يلا. اوه الجرافيكس جامد. بص المطر، المطر على العربيات وعلى الارض عامله ازاي الجرافيكس ده. لا بجد دي جي تي 3. لا روك ستار ابدعت المره دي كده. لا بجد روك ستار ابدعت. اوكي يلا يسوى كده بيقول لك يلا مستر ديكيت. بيقول انا ما عنديش مشكله ان انا اقتلك. بيتكلم مظبوط. مش ده الراجل العجوز ده صاحب العصابه؟ بيقول انت لازم تكون اسف. اه بيقول له ايوه حلو حلو اديله بقى. بس خلاص الجوده دي، بس خلاص كده القنبله هتضرب وبس كده كده المدينه التانيه تقفل. النار شكلها واقعي قوي. ايه الجمدان ده؟ لا بجد دي جي تي جي دي جي تي 3. بس يلا بقى نبدا نلعب. اوبا با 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 شو هالجمال. لا بجد ايه الجمال ده؟ استنوا كان في شفره كده عايز اجربها اشوف موجوده في جي تي الجديده ولا لا. استنوا كده. اوه المفروض ان انا اقعد اكتبها كذا مره عشان تقعد تجيب لي اسلحه اكتر يعني. ايه ده؟ بس خلاص كده. بص الجمال ده، بص الاسلحه دي. هات كده الشجن ده اديله. ايه الجمدان ده؟ شيل بقى الاسلحه دي كده. بس اركب العربيه بقى من الاف. امشي يلا اوعى العربيه، العربيه بتلمع، العربيه بتلمع. ايه ده صوت البوليس؟ ايه ده انا لسه ما نهيتش اعمل حاجه. طبعا احنا عاوزين جي تي 3 يعني مش هنقعد نتكلم كتير يعني. خلصنا لنا مهمتين ثلاثه اربعه كده بالكتير النهارده ونقفل على كده بقى. بس او قول لي لو عايزين سلسله برده من اللعبه دي عشان اللعبه دي جامده. تمام لو لقيت عدد لايكس مقبول على الفيديو ده ممكن ابقى انزل لكم سلسله، نعمل عن اللعبه دي سلسله يعني. تمام بدا يرسم لنا اللي هو خط تحت. بس ثانيه عايز اعلي السنسيتيفيتي عشان وحشه قوي. انا نفسي اعرف ايه الفرق ما بين دي واللي تحتيها. انا هعلي الاثنين وخلاص نعليها شويه كده. ولا اقول لك ايه، لا لا انا معايا بدا جيمنج معليها على الاخر بقى. بس خلاص اللعبه هتلجلج، اللعبه هتلجلج تمام. بس كله علشانكم. انا الجهاز اقسم بالله سخن مني سخونه. مش مهم انا الجهاز سخن جدا عايز اتدفع على الجهاز. اه نروح نجيب اللي اسمها ميستي دي تقريبا. ايه ده استنى خد سكرين شوت. جبنا اللي اسمها ميستي ومروحين اهو. ايوه يلا كده انزلي انت هنا بقى. قلت لك المضرب ده. اه هات العربيه دي تعالى يلا. لا استنى استنى اهو فين اخد سكرين شوت. استنى استنى
استنى، هو عربية الايس كريم خش كده بقى. بس الحمد لله على سلامة، انا كنت اخبطك الصراحة. بس تعالى بقى بالسلاح، تعالى يلا. اه يا ابن زينة، ايوه اجري ياه اجري، تعالى ياه. اه ايه ده، نفس العربية اللي انا كنت راكبها، ده الفرق اهي، نفس اللون حد. ايه ده، جالنا بوليس. خلاص ما احنا رايحين الجراج بقى، واللعبة واقعية قوي وجامدة قوي. خش للجراج كده. اوه كنت اخبط في البوليس. دي بقى عند الجراج اللي جنب المستشفى ده، ميشن بيست ميشن بيست. تعال بقى، انا عايز اجرب السلاح على حد، انا عايز اجرب السلاح على حد. ايه ده، خدش بالي خدش بالي. عايز كده هو بيحدد. اه لا زي جي تي اس ان اندرس برضو، ليه الاصوات عامله زي جي تي اس ان اندرس كده؟ ايه ده، كنا عايزين اصوات جديده يا شيل. اه وصلنا النقطه، هي تختفي. اه جبت لي ايه؟ ما انا موبايلي فاصل. ايوه خدنا الاخت ميستي، بس خلاص كده وصلنا. استنى ما... خلينا نعمل ايه ده، ماما دي بقت. اه بس خلاص افتكرت ماما دي، هنروح نركب في العربيه. انا مش احلى انا مش احلى. اه لازم اصلح العربيه يعني. ايه ده، العربيه اتقلبت. ميشن فيلد. ايه ده، ده لاست تشيك. ايه ده، حلو الكلام ده، يا ممكن ارجع ادوس زرار على طول انا في مكاني، مش لسه اروح المهمه استلمها بعد كده. لا روك ستار ابدعت بجد. بس خلاص كده خلصت. اوه كنت اخبط كنت اخبط. بارك ذا كار باك تو ماركو. ايه، اه مكتوب اسم الشخص يعني. بس كده خلاص وصلنا، ندوس بقى على حرف الار. انزل بقى اجري يا معلم، هتبوط النهاردة. اجري يا عم بقى. ايه ده، هو سمع كلامي؟ اديله اديله. بس خلاص كده خلصنا، نبدأ نقفل بقى ولا ايه؟ ايه ده فيه؟